في هذا الوقت هذا هذيك الانسان يستغل هاد الامة هادي. انا ما نقدرش نوضح بزاف د الحاجات. بالحق تم استغلال الام ديالي من طرف السياسيون العسكري الجزائري باش يكون الامر واضح. ولا زاد طلعت شي حاجة اخرى ولا زاد شي حاجة اخرى اكثر غنزيد عندي ما نقول، والامور واضحة موثقة. راه ضحكت عليكم على هذيك السياسيون، اقسم بالله لا ضحكت عليكم. شفتي نتوما هذيك القراية ديالكم وهذيك الدماغ اللي عندكم واللي كتصردوا باش تعملوها ولا ما تعملوهاش، هاد العبد الضعيف ضحكت عليكم، قسما بالله لا ضحكت عليكم. سمعتوا؟